إلا حايرين ومازال ما وجدتوش حلوة العيد، جربوها بهاد الطريقة وغير من عجينة وحدة غنعطيكم 4 ديال الأشكال، واحد ما تيشبه الآخر وحتى في النكهات وواحد ما تيشبه الآخر، تحلفوا عليهم كل واحد والعجينة ديالو بطريقة ساهلة ماهلة، وفي نفس الوقت غادي تجيكم هكا كمية اللي كبيرة، وحتى الديكورات داكشي تيحمق. أما إلا ما عندكمش هاد الطويبات فمن طبيعة الحال غادي تستعملوا داكشي اللي واجد عندكم. المهم هي العجينة والطريقة باش غادي نخدموها. كتسولوا ليا من اللايكات ديالكم ونبداو الوصفة. هنا عندي 250 غرام، استعملت هذا النوع هذا ديال البواطه. الا بغيتو تستعملوا الحيوانيه ممكن، بغيتو تستعملوا المارغرين ممكن، اللي كان استعملوه. زدت عليهم هنا 2 الكيسان قل 4 ديال السكر، وغادي نخدم ديك الزبده مع داك السكر مزيان مزيان. هنا راه كانت عندي بدرجه حراره المطبخ، الا كانت في الثلاجه قبل جبدوها او لا خدموا كلشي في الهاشوار. درت هنا كاس ديال الزيت وغادي نحاول نخدم تاني كلشي مزيان مزيان حتى نذوب داك السكر وداك الزيت مع ديك الزبده حتى يولي الخليط ديالهم على شكل بوماد بهذا الشكل هذا. موراها غادي نزيد ليهم واحد الرشيشه ديال الملحه اللي تجيب الذوق زوين بزاف، ومعلقه صغيره ديال نكهه الناطا. الا ما كانش ممكن تعوضوها بالفاني، وجوج الحبات ديال البيض. وغادي نعاود نخدم كلشي مزيان مزيان. وكيف غيبان لكم الخليط فهنا راه تيكون رطاب ودغيا دغيا تيتخدم. زدت عليه 8 غرام ديال الخميره ديال الحلوه، هنا غربلتها باش هكا لا بقاو دوك الحبيبات تيدوزو هكا في هاد الصفايه وصافي ما تجيناش ديك العجينه محببه. موراها عندي هنا كيلو ديال الطحين، غادي ندخل منه الكميه الكافيه وغنقول لكم شحال بقى. صافي هنا حاولت نقسمو لدفعات وتندخل هنا غير شويه بشويه حتى هاد العجينه هذه هزات ليا الكميه الكافيه. وهنا ما تجمعوش بالكف ديال يدكم، غير بالصباع ديالكم هو باش تجمعوا، باش ما تقصحش لكم العجينه وما تدخلوش فيها اكثر من القياس. خاصها تجي رطيبه على هاد الشكل هذا. تجربوا واحد الكويره في يديكم وتحسوا بها هكا رطبه. صافي هنا ها اللي بقى ليا من كيلو، يعني حساب كاس هكاك اللي شاط ليا. وهنا عاد غادي ندوز باش نقسمها، وفي نفس الوقت كل نص غادي ندير فيه النكهه ديالته. صافي هنا حاولت نجمعها، شوفوا كيفاش تكون، وفي نفس الوقت كيف قلت لكم ما تدلكوهاش وما تجمعوهاش بالكف ديالكم، غير بصباعكم باش ما تدلكش وما تجيكمش مطقطه. صافي هنا شكلتها على شكل مربع وغادي نقسمها على 4 ديال الكرات. وحاولت هنا نديرهم هكا بالتساوي، واخا ما عبرت ما والو، ولكن حاولت نديرهم بالتساوي باش دوك القطع يجوني كلهم بحال بحال. وهنا الربع الاول درت فيه معلقه ديال الكاكاو المر، والربع الثاني درت فيه الفيرميسيل، درت منه هكا واحد الكميه اللي تجي باينه في هاد العجينه. والربع الثالث زدت ليه غير واحد شويه ديال نكهه الناطه. اما الربع الاخر خليته كيف ما هو، ما زدت ليه حتى شي حاجه. صافي هنا دزت لهداك اللي فيه الكاكاو وحاولت هكا نجمعو. كيف تتشوفوا راه ماشي تندلكو، غير حاولت نجمعو غير بصباعي حتى دخلت فيه داك الكاكاو. وهنا راه غسلت يديا وعاد غادي ندخل الفيرميسيل في العجينه الثانيه باش هكا ما نوسخهاش ويبقى اللون ديالها زوين. رجعت للطرف الثالث حتى هو جمعته هكا بالاطراف ديال الاصابع. وبالنسبه للطرف الاخير راه ما زدت فيه حتى شي حاجه، خليته كيف ما هو. صافي وغادي نبدا بهذا اللي فيه النكهه ديال الناطه، اللي زدت فيه النكهه ديال الناطه هو اول نوع باش غادي نبدا. اما هذاك اللي ما زدت فيه حتى شي حاجه نقول لكم اش من حلوه درت به. هنا هاد الطرف الاول بعد ما سرحته هكا ما بين بلاستيكات غنصايبو بحال الصابلي. المهم ما يكونش العجينه ديالته ما تكونش هكا رقيقه، حاولت نخليها شويه غليظه وطبعت بهذا الطابع الدائري. وهنا راه ممكن تطبعوا باش ما بغيتو، انا حاولت هنا نديرها ساهله ماهله باش كلشي يقدر يجربها. صافي هنا فاش طبعتهم ديريكت غادي نديرهم في الطاوله اللي غتدخل الفران. وهنا فاش غادي نكملهم خديت بيضه وحده وفرقت الصفار على البياض، وخديت غير البياض بوحدو طربته وغادي ندهن به الوجه ديال هاد الحلوه هادي، حتى ندير واحد الكميه هكا في الوجه باش داك التزيين غادي يلصق. بغيتو تخليوها حتى طيب عاد تزينوها راه ممكن ديروا داكشي اللي غادي ترتاحوا فيه. وهنا في التزيين درت الكرز المجفف بعد ما قسمت كل حبه على جوج، وكل نص درته فوق حبه ديال الحلوه. ودرت هنا اللوز ايفيلي حتى هو لصقته بهذه الطريقه، ودخلت الطاوله الاولى طيب. بالنسبه للعجينه الثانيه اللي ما فيها قلت لكم حتى شي حاجه، ما زدت ليها حتى شي حاجه، هي هذه. غادي نحربلها على هذا الشكل هذا. غادي ندير واحد الحربول اللي يكون طويل ويكون السمك ديالو ما رقيقش بزاف وفي نفس الوقت ما غليظش بزاف. المهم راه باين في الصوره.
وغادي نقطعهم هكا على شكل اصابع، وحاولت هكا نقطعهم في نفس القياس. المهم هاد الحلوه هادي راه ساهله ماهله، راه ما غاديش تاخذ لكم وقت اللي هو كتير، خصوصا الا كنتو مازال حايرين في حلوه العيد ومازال ما درتوهاش. غير جربوا هادي غتحماق، وعليها راه تتجي في المذاق تتحمق، الشكل تيجي زوين، يعني واحد التشكيله تتجي فنه بزاف. صافي هنا بعد ما قطعتهم حتى هما تنديرهم في الصينيه اللي غتدخل الفران، وتنطيبهم بنفس الطريقه. بالنسبه للطريقه ديال الطياب راه على 180 درجه، تنشعل عليهم في الفوق وفي التحت بنفس الطريقه. طيبت الحلوه كامله صافي حتى هذه دخلتها تطيب. وبالنسبه للشكل الثالث هو هذا ديال الفيرميسيل، غادي نديرهم هكا كويرات، غنديرهم بالحلوه ديال الطابع. حاولت هكا نديرهم كرات اللي هكا عيني ميزاني، ما عبرتهم حتى شي حاجه، ما نقدرش نقول لكم العبار ديال كل كره. خديت هاد الطابع هذا ديال الفرفاره، دوزته في شويه ديال الطحين، وحتى الكره دوزته واحد شويه في الطحين، وعاد غادي نطبع باش هكا نتفادى ما تلصقش ليا، راه تتحيد بكل سهوله بهذا الشكل هذا. صافي وحتى هي غادي نستفها في الطاوه اللي تدخل الفران. مهم راه الطريقه عمليه، راه غتوجدوها دغيا دغيا. صافي حتى هي دخلتها طيب على 180 درجه في الفوق وفي التحت. وهذه العجينه الرابعه والاخيره اللي بالكاكاو المر درتها حتى هي في هذه البلاستيكه. درت بين البلاستيكه والبلاستيكه العجينه وسرحتها بالمدلك بهذا الشكل هذا، وحتى هي غنخلي السمك ديالها ماشي غليظ بزاف وثاني ماشي رقيق بزاف. المهم غتحكموا في هذه المرحله هذه، وغادي نطبعها بهذا الطابع ديال هذا العرش هذا. راه تتجي زوينه بزاف بزاف، تتجي تتحمق. الا عندكم ديال هذا العرش هذا جربوه بهذه الطريقه، راه تتجي فنه في الحطه. وحتى هي غادي نطبعها بنفس الطريقه حتى نكمل العجينه كامله، ودرتها في الصفيحه اللي تدخل في الفران وطيبتها على 180 درجه. المهم هنا بعد ما كملت الحلوه كلها غادي ندوز باش نزينها. شوفوا كيفاش تجي، راه الشكل ديالها تيجي زوين وانيق. درت هنايا الشوكولاط الكحل بعد ما ذوبته في حمام مائي، زدت عليه واحد شويه ديال الزيت وذوبته. وهنا غادي ندوز فيه هاد الحلوه ديال العرش. وممكن ديروا حتى الشوكولاط الابيض، ممكن ديروا نصها في الشوكولاط الابيض والنص ديالها في الشوكولاط كحل، تيبقى لكم الاختيار. وهنا زينت بنص حبات ديال البندق، وغادي نخليها هنا حتى تسقطر مزيان مزيان عاد نجمعها. وهاد الحلوه هذه ما تبقى ليا من الشكلاط درتو في هذا البوش هذا وزينت به دوك الحفيرات. والشكل الثالث غادي ندوزو في الشكلاط ابيض وفي الفويتين، حتى هو الطريقه سهله بالنسبه هنا للشكلاط الابيض. حتى هو قطعته ودرتو في هاد الزلافه وزدت عليه واحد شويه ديال الزيت ودرتو في حمام مائي وخليته حتى داب على خاطرو مع التحريك. المهم راه تيولي على هاد الشكل هذا. صافي وغادي ندوزو بهاد الطريقه هذه. وحتى هما هكا تنعاود نمرمدهم مزيان مزيان في هذاك الفويتين حتى يهزوا كميه، وتنحطهم على ورق الزبده وتنخليهم حتى ينشفوا تماما، عاد تنجمعهم. وراه حتى المذاق فيهم راه تيجي بحال هذيك اللي تتكون مخدومه بالفرماج، تيجي بحالها تماما. وحتى في الهشاشه راه تجي هشيشه بحال داك الشكل. المهم المذاق تيجي زوين بزاف، غير ما طيبوهاش بزاف، طيبوها كيف طيبتها انا. وتيكون هذا هو الشكل النهائي ديال هاد التشكيله. شوفوا معايا تبارك الله كيفاش تجي في الحطه، راه تجي تتحمق. اما المذاق راه ما نشكروش لكم، تجي بنينه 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 بزاف. كل وحده والمذاق ديالها، كل وحده والمميزات ديالها. يعني فاش غتذوقوهم راه غتحلفوا عليهم ما مخدومينش من عجينه وحده، وما مخدومينش من نفس المكونات ومن نفس المقادير. مهم تجي تتحمق. غير جربوها على حسابي، ولا جربتوها بالصحه والراحه حتى ترجعوا تقولوها ليا في التعليقات. الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه مرحبا بكم والف مرحبا بكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تشتركوا الا كنتوا جداد، وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. وما تبخلوش عليا من لايكاتكم تعليقاتكم المحفزه والمشجعه باش دائما نحط لكم وصفات سهله وفي المتناول. ونتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده باذن الله. السلام عليكم، خليتكم على خير.